سلام، نشارك معكم اليوم شهيوه من الشهيوات المغربية المفضلين عند كاع المغاربة، الدجاج بالدغميره او بالبصله اللي غنطيبوها في الطاجين اللي كتجي اكثر من لذيذة. اللي بغى الطريقة ديال الدجاج ديال العراسات راني شاركتها معكم من قبل. عندي دجاجه قسمها على 4، غادي نزيد لها العطريه اللي هي البصل، الخرقوم، سكينجبير، شوية ديال القزبر حبوب، شوية ديال الملحة ما تكثروش منها، القزبر والمعدنوس، 3 ديال الفصوص ديال الثومه وضمان ديال الزعفران. الا عندكم الزعفران شعره يكون احسن. غادي نزيدو 3 د الحبات د الهيل، الا كان الهيل مطحونه ديروا ربع معالق. غادي نشرملو مزيان الدجاج ديالنا، غادي نغطيو ونخليوه يرتاح في الثلاجة واحد الساعة حتى ساعتين باش كيجي الدجاج شارب العطريه وبنين. من بعد ناخذ الطاجين نديرو فيه 2 بصلات مقطعين صغار، نستفو طريفات ديال الدجاج ديالنا، وديك الشرموله اللي بقات لنا نزيدو فيها نص كاس ديال الماء ونديروها حتى هي في الطاجين، نغطيو عليه الوقت اللي نقطعوا البصله الثانية. هنا عندي 3 ديال البصلات مقطعاهم طوال، غادي نزيدوهم حتى هما من الفوق.